محمد، راه كاينين les experts في ال marché، كاين بزاف ديال الناس اللي خدامين في ال domaine. علاش انا غادي نتلونسا وعلاش الناس غيختاروني انا من غير هذوك les experts؟ خويا، راه اول حاجة الارزاق بيد الله، ثاني حاجة راه كل واحد وعنده واحد ال value اللي كيعطيها في ال marché، اللي كيعطيها الناس. يعني انت راه ما خصكش تقارن راسك بواحد اخر، انت عندك واحد la valeur ديالك spécifique ديالك. كنذكر سميتك وكنيتك نعرف بلي عندك واحد ال value في واحد le champ اللي الناس مثلا طالبينها، ولا الناس déjà تبعوها معاك وحسوا بواحد le changement، ولا حسوا بواحد la valeur تزادتهم في ال profil ديالهم. donc هذا ما يكونش عندك واحد السبب باش انت ما تبداش ال projet ديال l'éducation en ligne ديالك، وانما كل مع راسك بلي راه الحمد لله كاينين ناس اخرين، on se partage le marché. تقدر مثلا تجمعك بهم واحد les réunions اللي تقدروا تبارطاجيو les valeurs بيناتكم باش ديروا واحد ال upskilling بيناتكم. donc ديما خذ الحاجه، ديما رد une opportunité. ما عمرك تقول بلي راه لا وهادي باش تبرد على راسك. لا، بدا اخويا والله يسهل الامور. زعما كل واحد ورزقو كاين في واحد الحاجه. المهم هو حنا نديرو les efforts، دير l'effort وتعاون الناس، تعاون راسك حتى انت باش تطلع، دير une montée en compétences في la partie ديال l'enseignement، تشوف راسك كيفاش خدام تما، وعلاش لا، الله يسهل الامور.